خيانة غادرة في أعماق الكهف المظلم، سهم مصوب نحو صدر السلطان، أمير يفدي أباه بجسده، ووحش أسطوري ينقض من الظلام ليقلب موازين المملكة بأكملها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في قناتكم قصص حقيقية تكشفت. في هذه القصة الملحمية الملهمة سنكشف لكم كيف تحول جحود الابن وغدر الأقربين إلى معجزة إلهية أعادت العدل للأرض. تابعوا معنا التفاصيل حتى النهاية، لأن ما حدث سيهز وجدانكم. في قلب غابة مظلمة وموحشة كان العجوز الضخم أزارق ذو العيون الزرقاء والجسد الهزيل محاطاً بذئاب شرسة تحرسه بدلاً من أن تفترسه. تراجع الابن الجاحد شامير إلى الخلف بصدمة ورعب، وهو ينظر إلى المشهد الذي لا يصدقه عقل بشر. قبل ساعات فقط كان شامير يصرخ في وجه أبيه العجوز داخل القصر، طارداً إياه ومعتبراً إياه عبئاً لا مكان له. أمر شامير قائد حرسه جوركان بقيادة العربة الملكية سريعاً نحو أطراف الغابة الملعونة للتخلص من أبيه نهائياً. قام قائد الحرس جوركان بدفع العجوز أزارق بقسوة على الأرض الموحلة، تنفيذاً لأوامر سيده الذي لا يعرف الرحمة. جلس العجوز أزارق وحيداً بين الأشجار العملاقة يراقب العربة وهي تختفي، دون أن تذرف عيناه الزرقاوان دمعة واحدة. عند عودته للقصر كشفت له خادمة عجوز سراً قديماً عن هوية أبيه الحقيقية، سر جعل دماء شامير تشتعل رعبا. ركض شامير كالمجنون في ممرات القصر، وامتطى جواده مسرعاً في عتمة الليل ليعود إلى الغابة وينقذ أباه قبل فوات الأوام. وصل الابن إلى الغابة حاملاً شعلة من نار ليتفاجأ بذئب فضي عملاق ذو عيون صفراء مشعة يسد طريقه مزمجراً. سقطت الشعلة من يد الابن رعشة عندما رأى الذئب الأسطوري يخفض رأسه بانحناء واحترام شديد أمام أبيه العجوز أزارق. رفع العجوز أزارق يده الضخمة ليمسح بها على رأس الذئب الأسطوري، بينما كان الابن شامير يراقب المشهد بذهول تام متراجعاً للخلف. سار العجوز أزارق بخطوات مهيبة داخل كهف حجري قديم مخفي، وتبعه الابن شامير بحذر وعيناه تتأملان الجدران المظلمة. جث العجوز أزارق على ركبتيه وفتح الصندوق الحديدي العتيق لتخرج منه أضواء ذهبية غامضة أضاءت وجهه ولحيته الطويلة. أخرج العجوز من الصندوق تاجاً ذهبياً ضخماً ومخطوطة ملكية قديمة، فارتعشت يد شامير رعبا عندما رأى الختم السلطاني المفقود. قبل 30 عاماً كان أزارق سلطاناً عادلاً وقائداً عظيماً يقود جيوشاً من الأحرار والخدم لحماية المملكة من المتمردين. تعرض السلطان أزارق لخيانة كبرى وقبل العيش كخادم ذليل، وعوقب بالسجن لكي يحمي ابنه الرضيع من بطش الأعداء.
انهار شامير باكيا، وجثى على ركبتيه فوق صخور الكهف بعدما أدرك التضحية العظيمة التي قدمها أبوه من أجله طوال السنين. تقدم العجوز أزارق بخطوات هادئة نحو ابنه الباكي، ووضع يده الضخمة على كتفه متجاوزة عن كل ما فعله به من جحود. فجأة ظهر قائد الحرس الخائن جوركان عند مدخل الكهف المظلم، مصوبا قوسه الحديدي الحاد نحو صدر العجوز أزارق لإنهاء أمره. قفز شامير بسرعة فائقة ليحمي جسد أبيه العجوز. في نفس اللحظة التي انقض فيها الذئب الفضي من الظلام نحو الحارس الخائن، أطاح الذئب الفضي الأسطوري بقائد الحرس الخائن جوركان أرضاً بقوة لتطير شعلة القوس الحديدي بعيداً وتتحطم على صخور الكهف. وقف الابن شامير بجسده النحيل يملأه الإصرار حاملاً خنجرة. سقط على الأرض ليدافع عن أبيه العجوز أزارق حتى الموت. نجح القائد الخائن جوركان في الإفلات من مخالب الذئب ليركض هرباً بذعر شديد مستغلاً ضباب الغابة الكثيف وعتمة الليل. اقترب العجوز أزارق بوقار من الصندوق الحديدي مجدداً ليرفع بيده الضخمة بوقاً فضياً ملكياً مرصعاً بالأحجار الزرقاء النادرة. نفخ السلطان القديم أزارق في البوق الفضي العتيق ليدوي صوت مهيب ومزلزل شق سكون الغابة المظلمة ووصل عنان السماء. استجابت عشرات الذئاب الفضية الشرسة لنداء البوق الملكي لتخرج من بين الأشجار الكثيفة ملبية أمر سيدها القديم. حاصرت الذئاب القائد الخائن جوركان من كل جانب وسط الطين لتغلق عليه كل منافذ الهروب وتجبره على الاستسلام باكيا. أعاد العجوز أزارق التاج الذهبي الضخم فوق رأسه الأصلع مجددا لينحني له شامير معلنا الولاء والطاعة للسلطان الحقيقي. سلم السلطان أزارق المخطوط الملكية العتيقة إلى ابنه شامير ليرث الشاب العهد الجديد المكتوب بدماء وتضحيات الأجداد. وقف السلطان وابنه والذئب الأسطوري معا عند مخرج الكهف يتأملون أضواء المملكة البعيدة مستعدين لاستعادة العرش المسلوب وتطهيره. خرج السلطان أزارق متوجا بتاجه الذهبي من الكهف يسير بخطوات ملكية ثابتة وبجانبه ابنه شامير والذئب الأسطوري يقودان المسيرة. وجد الخائن جوركان نفسه مقيداً بالحبال الغليظة إلى جذع شجرة عملاقة تحت حراسة مشددة من الذئاب الشرسة التي تمنعه من الحركة. وقف العجوز أزارق بتاجه السلطاني أمام الحارس المقيد ليتسع بؤبؤ عين جوركان رعباً بعدما أدرك الهوية الحقيقية لمن خانه. تقدم الشاب شامير نحو العربة الملكية بهمة وعزم يجهز الخيول بنفسه ليعيد أباه السلطان إلى عرشه المسلوب بكرامة وإجلال. جلس السلطان أزارق داخل العربة الفاخرة بجانبه ابنه شامير الذي كان يمسك بالمخطوطة الملكية
بينما انطلقت العربة نحو القصر، تحركت العربة الملكية بسرعة كبيرة على الطريق، يحيط بها جيش مرعب من الذئاب الفضية الشرسة التي شكلت حراسة غير مسبوقة في التاريخ. عند أسوار القصر العتيق أصيب حراس البوابة بالذعر والذهول، وهم يرون عربة ملكية تقترب تحرسها، ذئاب برية ضخمة تزأر في الأفق. توقفت العربة أمام البوابة الذهبية الضخمة، وترجل منها شامير أولاً برأس مرفوع، رافعاً يده ليأمر الحراس بفتح الأبواب فوراً. ترجل السلطان العجوز أزارق بتاجه المهيب وثوبه البالي، وبجانبه الذئب القائد، فأسقط الحراس رماحهم أرضاً وجثوا على ركبهم إجلالاً له. سار السلطان وابنه جنباً إلى جنب عبر ساحة القصر متوجهين إلى قاعة العرش، وتبعهما جيش الذئاب الفضية ليعلنوا بداية عصر جديد. انفتحت أبواب قاعة العرش الكبرى بقوة، ليظهر عند المدخال السلطان العجوز أزارق بتاجه الذهبي، وبجانبه ابنه شامير يملأهما الكبرياء. خطى الذئب الأسطوري داخل قاعة العرش بخطوات ثابتة وزئير خافت، فاصفرت وجوه الوزراء والأعيان الجالسين من شدة الخوف والمفاجأة. تقدم السلطان أزارق بثوبه البالي فوق السجاد الملكي الأحمر، ووجه نظراته الحادة نحو العرش الذهبي الذي كان خالياً ينتظر صاحبه الحقيقي. وقف الشاب شامير بصلابة أمام الجميع، وفتح المخطوطة الملكية العتيقة بيدين ثابتتين ليعلن الحقائق التي طمست ل3 عقود. أظهرت المخطوطة الختم السلطاني الأصلي ورسومات قديمة للذئاب الحارسة، لتكون دليلاً قاطعاً لا يقبل الشك على شرعية حكم والده. خر كبار الوزراء على ركبهم فوق الأرضية الحجرية تائبين نادمين على خذلانهم للسلطان. أزارق طوال تلك السنوات الطويلة صعد العجوز أزارق الدرجات الحجرية بهيبة الملوك، وجلس أخيراً فوق العرش الذهبي الضخم ليستعيد مكانته التي سلبت منه غدراً. وقف شامير بجانب العرش واضعاً يده على صدره بفخر، وقد تحولت ملامحه تماماً إلى أمير مخلص وفي يحمي عرش والده. استلقى الذئب الأسطوري الضخم عند أسفل درجات العرش، متخذاً مكانه كحارس ملكي دائم يحمي السلطان بعيونه الصفراء المشعة. وفي مشهد مهيب انحنى الحضور بالكامل داخل القاعة معلنين الولاء المطلق للسلطان أزارق والأمير شامير، لتنتهي حقبة الظلم والعبودية. أشار السلطان أزارق الجالس فوق عرشه الذهبي بثوبه البالي بيده الضخمة نحو الحراس عند المدخل، آمراً إياهم بجلب الأسير. جر حراس القصر القائد الخائن جوركان مكبلاً بالسلاسل الثقيلة، ودخلوا به إلى وسط القاعة، وثيابه الحديدية ملطخة بالطين. سقط الخائن جوركان على ركبتيه أمام منصة الحكم وهو يرتجف رعبا، ورفع عينيه المذعورتين يطلب رحمة لا يستحقها.
تقدم الأمير شامير بملابسه اللزمردية الفاخرة خطوة للأمام، مشيرا بإصبعه نحو الخائن ليعلن جرائمه وخيانته العظمى أمام الملأ. حدق السلطان أزارق بوجهه المجعد وعينيه الزرقاوين الحادتين في القائد الخائن بملامح صارمة خالية من الشفقة والتهاون. نهض الذئب الأسطوري الضخم من مكانه عند أسفل العرش، كاشفاً عن أنيابه البيضاء الحادة ومصدراً زئيراً مرعباً هز أركان القاعة. نطق السلطان أزارق بكلمة واحدة حاسمة، مشيراً بيده نحو غياهب السجون، معلناً حبسه وعقابه المؤبد بدلاً من إعدامه. رفع الحراس القائد المنهار جوركان، ووجنتاه تملأهما دموع الندم، وسحبوه بعيدا ملقين به خلف الأبواب الحديدية السوداء المظلمة. فك السلطان أزارق قلادة ذهبية عتيقة من فوق ثوبه البالي، وقدمها بيده الضخمة إلى ابنه شامير، معلنا إشراكه في إدارة المملكة. تلقى الأمير شامير القلادة الملكية بكلتا يديه منحنيا أمام والده باحترام شديد، وهو يشعر بثقل المسؤولية الجديدة لحماية شعبه. جلس السلطان أزارق بتاجه الذهبي فوق عرشه العتيق، وبجانبه الأمير شامير يمسك بمرسوم سلطاني جديد لتغيير قوانين المملكة الجائرة. تجمع الآلاف من الخدم والعبيد المضطهدين في ساحة القصر الكبرى، يرفعون أبصارهم نحو الشرفة الملكية، وعيونهم تبرق بأمل جديد طال انتظاره. أطل الأمير شامير بملابسه اللزمردية الفاخرة من الشرفة، وقرأ بصوت جهور قرار السلطان بالعفو العام وتحرير جميع العبيد فورا. انفجر الخدم الأحرار في بكاء الفرح، وعانقوا بعضهم بعضا، ملقين بالأغلال والسلاسل الحديدية تحت أقدامهم بعد عقود من المذلة. نزل السلطان أزارق من فوق عرشه الذهبي متخففاً من أبهة الحكم، وخطى نحو الساحة، يتبعه ذئبه الفضي المخلص كظله. سار السلطان العجوز بثوبه البالي بين جموع الأحرار، يمد يديه الضخمتين ليرفع بها مسكيناً انحنى أمامه، معانقاً إياه كأخ له. وقف الأمير شامير عند صناديق المال الكبرى، يوزع الذهب والخيرات بنفسه على العائلات المحتاجة ليعوضهم عن سنوات الحرمان. أشرف السلطان أزارق على بناء نصب تذكاري عند بوابة المدينة، ينقش عليه بيده قوانين العدالة الأبدية لتبقى شاهداً للأجيال. اعتلى الذئب الأسطوري صخرة عالية بجانب النصب يحرس المكان، وحوله صغاره يلعبون بسلام، دلالة على عودة الأمان للمملكة. ومع غروب شمس ذلك اليوم التاريخي، وقف السلطان أزارق والأمير شامير فوق أعلى برج بالقصر، يتأملان مدينتهما التي عاد إليها النور والعدل. جلس السلطان أزارق فوق عرشه الذهبي بثوبه البالي العتيق، ممسكاً بختم المملكة ليدشن به قرارات العهد الجديد. حمل الأمير شامير بملابسه الزمردية الفاخرة وسادة مخملية،
تحمل تاجا فضيا جديدا مخصصا لولي العهد المخلص. نهض السلطان العظيم أزارق من فوق عرشه ووضع التاج الفضي فوق رأس ابنه شامير، معلنا إياه شريكا رسميا في الحكم. وفي غياهب السجون المظلمة قبع الخائن جوركين وحيدا يستمع إلى هتافات الأحرار في الخارج، والندم يأكل قلبه خلف القضبان. رفع حراس القصر رماحهم وسيوفهم في الهواء تحية وتأكيدا على الولاء المطلق للسلطان الحكيم وولي عهده الأمين. أطلق الذئب الأسطوري الضخم عواء مدويا ومهيبا، هز جدران القصر احتفالا بانتصار العدالة وعودة الحق لأصحابه. تذكر الجميع تلك اللحظة القاسية في الغابة، وكيف تحول الغدر والجحود إلى معجزة إلهية غيرت مسار المملكة بأكملها. وقف السلطان أزارق في شرفة قصره العالية تحت ضوء القمر الكامل، حامدا ربه على العدل الذي تحققت رايته في الأرض. لحق به الأمير شامير ووقف بجانبه واضعا يده على قلبه، ناظرا إلى والده بنظرات مليئة بالحب والولاء والندم المطهر. وفي ختام الملحمة وقف الحاكمان والذئب الأسطوري معا، يحرسون مملكة العدل التي لن يظلم فيها أب أو يهمل فيها ضعيف بعد اليوم. ودي يا جماعة كانت قصتنا النهاردة. أتمنى تكون القصة عجبتكم، ويا ريت تكتبوا لي في الكومنتات انتوا بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، ويا ريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروني إن شاء الله في القصة القادمة.